عسلامة ومرحبا بكم جماعة ال bac maths، يا ربي ان شاء الله تكونوا بخير وفي صحة باهية. اليوم ان شاء الله باش نتعلموا مع بعضنا astuce جديدة في ال composition، باش نتعلموا كيفاش نعملوا ال composition تاع deux droites وباش نوصلوا بها les symétries centrales ان شاء الله. هذيك particulier بال rotation، ويلا باش نتعرفوا عليها باذن الله بالقدا بالقدا ونفهموا ال théorème ونعرفوا كيفاش نتصرفوا بها في ال devoir ان شاء الله. يلا فاش تستنى؟ جيب اي حاجة تحب عليها انت تشربها ولا تستمتع بها باش تقصر بها الفيديو، ويلا نستمتع ونستمتع. OK، يلا نبداو مع بعضنا مع l'astuce نتاع symétrie centrale اللي باش نتعلموا فيها كيفاش نعملوا composition نتاع symétrie centrale. سهلة على الاخر، فيها truc هكا صغيرة باش نفهمها لكم، وحاولوا انكم تفهموها، ما تحفظوهاش، افهموها باش نوريكم كيفاش تفهموا بالقدا. ويلا نبداو فيها. به، OK، هذه هي l'astuce الثالثه، puisque اللي هي كي استانستوا بها معناتها بالفيديوهات. عندنا composition تاع S delta و S delta prime tel que تكون delta perpendiculaire على delta prime. بالطبيعة في ال question مش يقول لك هكا tel que delta، لا، مش هي معناتها توريكم كيفاش تجي. انا اول حاجة théorème انا كتبته لكم هكا بالطريقة هذه، هو مش مكتوب هكا في الكتاب، مكتوب جمله. ما نحبش الجمل، نحب نكتب حاجة هكا بالرموز سهلة تسهل عليكم، معناتها ما تخمموش برشا، تك تحطها وتمشي على روحك. باهي، ال théorème شنو هذه؟ كي تبدا عندك delta وال delta prime perpendiculaires، ركز معاه، delta وال delta prime perpendiculaires ويبداو متقاطعين متقاطعين في نقطه. باهي، كان نذكروا معناتها ال rotation تلقاها presque كيف كيف، هي cas particulier على فكره. باهي، donc هذوما زوز شنو يعطونا؟ زوز شروط يعطونا. شنو يعطونا؟ النتيجة هذه اللي هي S delta rond S delta prime égale symétrie centrale de centre O، symétrie centrale de centre O. من الاخر l'astuce شنو هي؟ كي تلقى delta و delta prime perpendiculaires، بالطبيعة باش تكون متقاطعه هكا ولا هكا، فما نقطة متقاطعه معاها، باش تكون symétrie centrale S rond S نتاعها. OK، ما هي صعيبه، سهلة على الاخر، باش نوريكم كيفاش تفهموها. باهي، اجا نعملوا هكا application صغيرة اللي هي شنو؟ انا كنت خدمتها لكم لهنا، اما باش ما نضيعش برشا وقت كتبتها لكم، بعديك باش نوريكم كيفاش نوصلوا لها الفكرة هذيك. باهي، عندنا ال AC rond S AC، قال لي caractériser S AC rond S BD. باهي، ايش عندي انا اول حاجة هكا ك mathématicien؟ شنو يخمم انا؟ هاي عندي AC، تراه AC وهذه BD. باهي، اول حاجة شنو عندنا؟ متقاطعين ظهر، معناتها طول انا كان كي خمم كل خمم عندي rotation هكا. اول ما نبدا نخمم ترى نشوفوا l'angle، عندنا لهنا هذايا perpendiculaire perpendiculaire، ça y est، نحكيو على ال symétrie centrale. سهلة على الاخر، معناتها تخمم شنو اول مرة تشوفها؟ 50، كان 50 في point ما عنديش ماهيش perpendiculaire، تخمم في rotation. Perpendiculaire، تخمم في ال symétrie centrale. وباش نفسروها، عندنا S AC rond S BD هي شنو؟ SO، car BD perpendiculaire على AC و AC 50 مع ال O. OK، ان شاء الله تكونوا فهمتوها، ما فيها حتى شيء، juste طبق القاعدة وامشي على روحك. اجا نفهموها كيفاش منين جات هذه symétrie centrale، ما فيها حتى شيء، juste بركة تبعوني. به، ايش عندنا؟ عندنا اجا نخدموها عبارة rotation puisque les cas particulier. باهي، نخدموها عبارة rotation. ايش عندنا؟ عندنا AC. به، قبل ما نكتبها نحب نعطيكم حاجة معناتها باش في بالكم بها، حتى suppose تذكيره برا، حتى كان تعرفها ما يسالش. هاو كي تبدا عندنا rotation de centre معاش الفا و angle pi والا moins pi، هذايا شنو؟ Symétrie centrale de centre alpha. مريقل؟ هذه قاعدة عندنا، OK، في بالك به باش انا تك. به، نبداو تو مع بعضنا نحسبوها عبارة rotation. احنا عندنا ما هو 50 في point، نخدموها عبارة rotation. هاي ايش عاد عندنا؟ AC، سامحوني الكاميرا مغطي عليا تاع التليفون، ال BD égale بتاع inter، هذايا inter مش rond، سامحوني. به، هاكا عندنا O. به، واش عندنا؟ مش نحسبوا l'angle كيما في rotation، 2 AC BD، هكا تكتبه congru à 2، congru، تنساليش congru 2. اي شوف colinéarité باش نحبوا اسهل. انا عندي هكا وهكا، مش نحسش فما point مشترك ما بيناتهم نمشي له، اللي هو شنو؟ عندنا AC هي بيدا OC، صحيح ولا لا؟ AC هي بيدا OC. بيتو على فكرة عملت غلطه هنا، على فكرة عملت غلطه، حبيت نشوفكم ما يسالش. اجا باش نرجع باش ما نطولش الفيديو. Normalement نمشيو من هنا لهنا، OK، نمشيو من هنا لهنا. ردوا بالكم تنساو الفاز هذيا، حبيت نشوفكم فايقين ولا لا. 2 BD و AC. ها شنو عندنا؟ ال BD شنو هي؟ هي بيدا OD. ركز معاه، OD colinéaire، BD هايكا OD colinéaire. به، colinéarité تحافظ، ارجع للدرس او شو اسمه، هي l'angle orienté في ال troisième كما كنتش فاهمها. و AC بالطبيعه عندنا ال OC هي بيدا modulo deux pi. هكا rédaction تكتبها، OK؟ هاك congru à deux fois. ترى نمشيو توا، عندنا OC و OD متقاطعين و perpendiculaires، معناتها pi sur deux. ايا نركزوا توا مع ال sens. شنو هو؟ من هنا OD للواحد، لهنا لل OC عندنا moins pi sur deux، sens indirect، OK؟ ايش هي تعطينا؟ Fois modulo deux pi، اللي هي لهنا moins pi تجينا modulo deux pi. ايوا، لهنا وصلنا لحاجة اللي هي ال S AC، سامحوني، AC rond S BD هي شنو؟ Rotation de centre O d'angle moins pi، اللي هي شنو؟ SO. انا وصلنا لها، ريتها هكايا، تفهمها هكا، فهمتها، تكون عارفها منين جات الحكايه هكا. حتى كي نسيتها تطلعها معناتها بالحكايه، حتى هذه تمشي معناتها الفازه هذه معناتها. اما انا نقول لكم اخدموا بهذيك خاطر théorème في ال cours، so اخدموا بها وما تخمموش برشا، OK؟ لهنا نكونوا كملنا الفيديو نتاعنا. ان شاء الله تكونوا فهمتوها واستمتعتوا واستنفعتوا. ان شاء الله يا ربي نتعدوا ان شاء الله l'astuce الجايه. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.